شكرا أصدقائي، إن شاء الله بخير وياكم طال طول أو نبراس الحلقة. يستاهل لايك واشتراك في القناة وتفعيل جرس التنبيهات لدعمنا. اليوم راح أشوفكم أي مقطع أنت تريده تبطئه. أكو شغلتين، الشغلة الأولى إنه تبطئ وتسرع المقطع حسب ما تريد، للتحشيش وللضحك ومرات يعني تشي عادي. فانطر على هذا المقطع. يا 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 طيبة، يا طيبة، يا داول على اليسار عيانا، يا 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 هاي علوان. هذا سريع كلش. هذا سريع على سريع. هذا بطيء مثل ما تشوفون، نفس ما شفتوا هسه. هاي الشغلة الثانية، يا انه مثلا هذا المقطع اركب عليه هاي الصورة. شلون؟ مثل ما تشوفون، دوس تعديل الصورة، دوس على هذا المقص على اليمين. مثلا اريد اخذ مثلا بس هذا الجزء من الشعر. نقول شوف هسه هاي، نقول ستم وندوس حفظ نسخة. هسه تطلعون طبعا على المقطع على الأذنان. يا يا طيبة، يا دوس طيبة، تعديل الفيديو. يا يا طيبة، يا طيبة، يا داول عيانا، يا دوس على هذا يا طيبة، يا طيبة، هذا يا الشعر داول عيانا، اريد احطه هيك. يا مرحبا. يا طيبة، يا طيبة، يا داول عيانا.